شيخ مجاهد وإمام، بل وصفه البعض بالولي صاحب المعجزات، خليفة المسلمين في إفريقيا. حارب الفرنسيين 12 عاما، ودخل مغارة لم يخرج منها إلى اليوم. الشيخ عمر الفوتي، حامل لواء الإسلام في السنغال. هو المجاهد الشيخ عمر الفوتي مؤسس مملكة التوكلور في شرق السنغال، يعد من أعظم الأعلام الفكرية في تلك البلاد. كذلك يوصف بأنه من أعظم المجاهدين ضد الوثنيين والفرنسيين. وككثيرين من أعلام ذلك الزمان، لا يوجد تأكيد لتاريخ محدد لولادة هذا الرجل، لكن بعض المصادر تذكر أنه ولد في 28 من شباط عام 1797 في قرية حلوار الواقعة في منطقة فوتو تورو بشمال السنغال. ينتسب لعائلة ذات شأن ديني عظيم في ذلك الزمان. والدته هي سخن آدم، ووالده هو الشيخ جيرن سعيد طال. نشأ في بيت علم ومعرفة وولاية، وكان والده سعيد عالما تقيا ورعا زاهدا، صاحب كرامات ومعجزات عظام. منذ ولادته تحدث الناس عن كرامات ومعجزات ارتبطت بالشيخ محمد، إذ قالت والدته أنه حين ولد كان نظيفا كليا حتى ألا أثر عليه من نفاس أو ما شابه. وتحدثت والدة الشيخ أيضا بحسب المصادر عن أنه حين جاء شهر رمضان وكان حينها طفلا رضيعا رفض أن يرضع، وكان لا يذق شيئا طوال النهار وكأنه صائم. منذ صغره ترعرع على أيدي كبار علماء الدين في عهده، إذ أخذ الطريقة التيجانية عن شيخه عبد الكريم بن أحمد، وهي طريقة صوفية أسسها أحمد التيجاني، ينتشر مريدوها في تشاد والنيجر ونيجيريا، وبشكل أقل في السنغال ومالي. مع بداية عام 1827 بدأ الشيخ عمر رحلاته في طلب العلم، والتي استمرت 18 عاما، ومنها قصد مكة المكرمة لأداء فريضة الحج. ثم رجع إلى إفريقيا بعد 3 سنوات ليقيم في مدينة حمد الله عند الملك شيخ أحمادو، حيث تعرض للاختطاف والسجن من طرف الملك الوثني لمملكة بامباراسيغو. وبعد خروجه من السجن أسس زاوية له في فوتا غالون، حيث اتخذها مركزا لتدريس الطريقة التيجانية ولنشر الإسلام في المناطق المجاورة التي كانت مليئة بالوثنيين والمرتدين. وحين أصبح له آلاف الأتباع والمريدين في غرب إفريقيا، بدأ في تجهيز جيش منظم يملك أسلحة متطورة استطاع جلبها بواسطة تجار الأسلحة المتعاملين مع الأوروبيين في سواحل غرب إفريقيا، ليبدأ جهاده ضد الوثنيين بمهاجمة الشعوب الوثنية في نهر النيجر، مواجها قبائل بامبارا لمملكتي سيغو والكارتا. وتابع حروبه حتى وصل نيرو عاصمة الكارتا. ولتوسيع دولته التي كانت تسمى إمبراطورية توكرو، هاجم الشيخ عمر الفوتي مدينة سيغو عاصمة مملكة بامبارا سيغو واستولى عليها، وتابع حروبه حتى استولى على مدينة حمد الله كلها. دخل مغارة ولم يخرج إلى الآن. لم يتوقف الشيخ عند مدينة حمد الله، بل واصل زحفه نحو الشمال رغبة منه في السيطرة على كل تلك المناطق التي كانت تشكل دولة مالي الحالية، لكنه لم يستطع تحقيق رغبته. فحين وصل مدينة تومبوكتو تشكلت ضده مقاومة كبيرة العدد والعدة بقيادة قبيلة عربية يتزعمها أحد شيوخ القادرية واسمه البقاعي، الذي كان قد دعم البامبارا خوفا من أن يكون دوره هو التالي. وبالفعل شهدت تلك المرحلة نهاية الشيخ الفوتي، وذلك في إحدى معاركه التي تحالف فيها ضده العرب والطوارق والمور. فتراجع الشيخ إلى مدينة حمد الله، لكن أعداءه تمكنوا من محاصرتها. وبينما تقول روايات أنه دخل ذات يوم مغارة في منحدرات باندياغارا الصخرية بمالي ولم يخرج منها أبدا حتى اليوم، تقول روايات أخرى أنه بعد محاصرته نجح في الهرب ولجأ إلى مغارة في باندياغارا الصخرية، ففجر أعداؤه المغارة فيه،
واضعين نهاية لهذا الشيخ الأسطوري. تعد إمبراطورية توغرو أول إمبراطورية إسلامية متكاملة في غرب إفريقيا، وقد استمرت 50 عاما، إذ امتدت لما بعد وفاة الشيخ الفوتي، وقد خلفه ابنه أحمد شيخة إلى تاريخ ضمها من قبل فرنسا لمستعمراتها، والتي كانت تسمى وقتئذ إفريقيا الغربية الفرنسية. وضمت إمبراطورية توغرو في عهد الشيخ عمر الفوتي أجزاء واسعة من دولة مالي الحالية، وأجزاء أخرى من السنغال وغينيا والنيجر وموريتانيا، وهي المنطقة نفسها تقريبا التي كانت تشكل مملكة توغرو من القرن السابع إلى القرن الثالث عشر، وذلك قبل أن تنقسم إلى عدة ممالك وإمارات صغيرة. أما اليوم فلم يبقى حاليا من آثار إمبراطورية توغرو للشيخ الفوتي سوى المسجد الذي بناه في مدينة دينغويراي الغينية، وسيفه الذي ما يزال معروضا بمتحف الجيش الفرنسي في باريس.